أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت ذكرت ضمن غزوة بدر بعض أحداث النبي صلى الله عليه وسلم المتعلقة بهذه المعركة، واليوم أيضا سأتناول بعض الأمور والأحداث المتعلقة ببدر، ورد ذكرها في التاريخ، ومن المهم أيضا معرفتها. كما ورد في الخطب السابقة أن النبي صلى الله عليه وسلم أقام في بدر 3 أيام، وفي اليوم الثالث أمر بشد الرحال، ومن ميدان بدر أرسل عبد الله بن رواحة وزيد بن الحارثة إلى المدينة مع بشارة الانتصار في معركة بدر، ثم بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم عودته إلى المدينة المنورة. وكان في هذه القافلة المنتصرة 70 أسيرا من قريش مكة. ورد في كتب التاريخ أنه في الطريق قتل 2 من هؤلاء الأسرى حسب القواعد العامة في ذلك الوقت بسبب جرائمهما الحربية الخطيرة، أحدهما النضر بن الحارث والآخر عقبة بن أبي معيط. لكن لم يتفق عليه جميع المؤرخين. يقول ابن إسحاق: عندما رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدر ووصل إلى مقام الصفراء، قتل النضر بن الحارث وقتله علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وجاء في السيرة الحلبية أن النضر حين كان أسيرا قال لصاحبه: والله ليقتلني محمد، لأنه نظر إلي بنظرة رأيت فيها الموت. فقال هذا للنضر: والله ما هذا إلا من الخوف، أي أنت تشعر بذلك بسبب الخوف من النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النضر لمصعب بن عمير: يا مصعب، أنت أقرب إلي من هذا الرجل، فكلم صاحبك ليجعلني من الأسرى، والله ليقتلني. فقال مصعب: كنت تقول في كتاب الله كذا وكذا، وكنت تقول في النبي صلى الله عليه وسلم كذا وكذا، وكنت تؤذي صحابته، فهذه الأشياء قديمة لديك، فإذا تم قتلك فمن المحتمل أن يكون ذلك بسبب هذه الجرائم. ورد في رواية أن قتيلة بنت الحارث
أخت النضر بن الحارث قالت في وفاة أخيها أبياتا، وبحسب البعض قالتها ابنته، ثم أسلمت فيما بعد. فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الأبيات بكى حتى ابتلت لحيته، وقال صلى الله عليه وسلم: لو بلغتني هذه الأبيات قبل مقتل النضر بن الحارث لأحسنت إليه وغفرت له. ولكن بعض أهل السير ينكرون رواية تقول مثل هذه الأبيات وبكاء النبي صلى الله عليه وسلم عليها، والبعض ينفي الحادثة بتاتا. الله أعلم بالصواب. إذا كانت هذه الحادثة قد حدثت بالفعل فلا يستبعد من قلب النبي صلى الله عليه وسلم مثل هذا التعبير. كان لين القلب ورحيما للغاية. وهناك رواية أخرى عن النضر بن الحارث أنه لم يقتل كما قلت، بل ظل حيا وشارك مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة حنين، وكان النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه 100 من الإبل من أجل تأليف قلبه. ثم ورد في التاريخ عن الشخص الثاني الذي قتل عند العودة من بدر، هو عقبة بن أبي معيط، الذي قتل في الطريق إلى المدينة في موضع أركض الذبيحة، وقتله عاصم بن ثابت الأنصاري، وفي رواية قتله حضرة علي رضي الله عنه. ويكتب أحد الكتاب أن النضر بن الحارث وعقبة بن أبي معيط كلاهما أشعلا نار الحرب على الإسلام، وكانا من قادة الذين أحلوا جبالا من المعاناة والألم على المسلمين، ولهذا نالوا هذا العقاب. باختصار عن هذين القتيلين لا يمكن القول بشكل قطعي أنهما قتلا حقا في الطريق، لأن هناك بعض الأحاديث التي تقول بصراحة أن عقبة بن أبي معيط قتل يوم بدر. وأما النضر بن الحارث فوردت عنه روايات متعارضة، تقول بعضها أنه قتل وتقول الأخرى أنه لم يقتل بل نجا بعد ذلك وأسلم في غزوة حنين، رغم أن هذه الروايات تعتبر ضعيفة نسبيا. لقد ذكر ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين عن ذكر أسرى بدر وهذين القتيلين أنه كما ذكر بعض المؤرخين اسم عقبة بن أبي معيط من بين قادة المسجونين، وكتبوا أنه قتل بأمر النبي صلى الله عليه وسلم فيما بعد وهو أسير، لكن هذا غير صحيح. ورد في الحديث والتاريخ بشكل واضح للغاية أن عقبة بن أبي معيط قتل أثناء المعركة ولم يتم أسره، بل مات أثناء الحرب، وكان من رؤساء مكة الذين دفنت جثثهم في حفرة، إلا أن مقتل النضر بن الحارث وهو في حالة الأسر تدل عليه كثير من الروايات، وسبب قتله هو أنه كان من الأشخاص المسؤولين مباشرة عن قتل المسلمين الأبرياء الذين قتلهم الكفار في مكة المكرمة. والراجح أن حارث بن أبي هالة ربيب النبي صلى الله عليه وسلم قتل بغاية من الظلم والوحشية أمام عيني النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ممن قتله النضر بن الحارث، لكن من المؤكد أنه لم يقتل أي أسير ما عدا النضر، ولم تكن هناك قاعدة في الإسلام لقتل الأسرى لمجرد أنهم أعداء وشاركوا في الحرب، ولذلك فقد نزل فيما بعد حكم محدد في هذا الشأن في القرآن الكريم. ويجب أن نتذكر أيضا أنه على الرغم من أن العديد من الروايات تذكر مقتل النضر بن الحارث،
إلا أن هناك أيضا بعض الروايات التي تثبت أنه لم يقتل، بل عاش فترة بعد بدر، وأخيرا أسلم بمناسبة غزوة حنين وآمن بالنبي صلى الله عليه وسلم. ولكن هذه الأحاديث تعتبر عموما ضعيفة مقارنة بالحديث الأول، والله أعلم بالصواب. ولكن إن قتل أحد من الأسرى فلم يكن إلا النضر بن الحارث الذي قتل في القصاص. وورد عنه رواية أخرى أن النبي صلى الله عليه وسلم سمع بعد قتله قصائد أخته المؤلمة التي طلبت فيها أن يرحم ويعفى عنه، فقال صلى الله عليه وسلم: لو وصلتني هذه الأبيات قبل ذلك لكنت قد عفوت عن النضر. على أي حال لم يقتل أي أسير سوى النضر. وهذا ما استنتجه ميرزا بشير أحمد واستمده من كتب التاريخ. وفي غزوة بدر قتل المسلمون 70 كافرا، بينهم كبار رؤساء المشركين، وأسر المسلمون 70. وفيما يتعلق بعدد السجناء هناك أقوال عن عدد 49 و74 أيضا، ولكن القول المعروف والأصح هو أن 70 كافرا أسروا. ورد 70 في كتب التاريخ المتعددة. وجاء الحديث في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه أصابوا من المشركين يوم بدر 40 و170 أسيرا و70 قتيلا. لقد أسلم بعض أسرى المشركين بعد معركة بدر، وقد ورد عنهم كان الصحابة يعاملون بحسب أمر النبي صلى الله عليه وسلم أسرى بدر معاملة حسنة. وكان من بين هؤلاء الأسرى السعداء الذين أسلموا متأثرين بتعليم الإسلام وأخلاق الصحابة رضوان الله عليهم الفاضلة. وقد ذكر أسماء بعضهم، فمنهم عباس بن عبد المطلب، وكيل بن أبي طالب، نوفل بن الحارث، وأبو العاص بن ربيع، وأبو عزيز وهو زرارة بن عمير العبدري، السائب بن أبي حويش، خالد بن هشام المخذومي، عبد الله بن أبي السائب، المطلب بن أبي حنطب، أبو وداع السهمي، عبد الله بن أبي بن خلف الجهمي، سهيل بن عمرو العامري، عبد الله بن زمعة الذي كان أخو أم المؤمنين سودة بن زمعة، قيس بن السائب نسطاس الذي كان عبدا عند أمية بن خلف، والسائب بن عبيد. كل هؤلاء حرروا أنفسهم يوم بدر بأداء الفدية وأسلموا. ولمعركة بدر علاقة أيضا مع فتح مملكة الروم. وقد أنبأ الرسول محمد صلى الله عليه وسلم بفتح سلطنة الروم، ولهذا النبأ علاقة كما قلت مع غزوة بدر أيضا، لذا أرى بيانه هنا مناسبا. لقد نزلت سورة الروم في العام 5 من النبوة، وقد أنبئ فيها عن غلبة سلطنة الروم، وسأذكر تفاصيلها لاحقا. عندما أنزل الله تعالى الآيات الأولى لسورة الروم أخذ سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه يعلن في أطراف مكة وهو يقرأ: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
यानी अहले रोम मगलूब किए गए करीब की ज़मीन में, और वो अपने मगलूब होने के बाद عندما نزلت هذه الآيات كان المشركون في مكة يحبون أن يغلب الفرس على الروم لأنهم كانوا عبدة الأوثان، أي الفرس كانوا يعبدون الأوثان والنار، وكان أهل مكة أيضا يعبدون الأوثان، لذا كانوا يحبون أن يغلب الفرس، بينما كان المسلمون يحبون أن يغلب الروم على الفرس لأنهم كانوا أهل الكتاب. فذكروا ذلك لأبي بكر رضي الله عنه، وهو بدوره ذكر الأمر لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال عليه الصلاة والسلام: سيغلب الروم حتما. ثم ذكر أبو بكر ذلك للمشركين فقالوا: اضربوا بينكم وبينهم موعدا وشرطا، فإذا غلبنا نحن سيكون لنا كذا وكذا، وإذا غلبتم أنتم سيكون لكم كذا وكذا. فحدد موعد ل5 سنين، وبحسب رواية أخرى ضرب موعد ل6 سنين. وقد جاء في تحفة الأحوذي شرح سنن الترمذي ما معناه: وقد فرح المؤمنون بغلبة الروم على الفرس، وعلموا به يوم وقوعه يوم بدر بنزول جبريل بهذه البشارة. إذن هذه هي علاقة الغلبة المذكورة مع غزوة بدر، أي في اليوم الذي انتصر المسلمون في بدر جاءتهم البشرى في اليوم نفسه بانتصار الروم. يقول العلامة بدر الدين العيني في شرح حديث ورد في صحيح البخاري، وهو أن المسلمين حين اقتتلت فارس والروم كانوا يحبون ظهور الروم على فارس لأنهم أهل الكتاب، وكل كفار قريش يحبون ظهور فارس لأنهم مجوس، وكفار قريش عبدة الأوثان. فتخاطر أبو بكر وأبو جهل في ذلك، أي أخرجا شيئا وجعلوا بينهم مدة بضع سنين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن البضع قد يكون إلى 9، أو قال إلى 7، فزده في المدة أو في الخطار. ففعل، فغلبت الروم. فقال تعالى: ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله. وقال الشعبي: كان القمار في ذلك الوقت حلالا. الأحداث التي أنبأ بها رسول الله صلى الله عليه وسلم كان فيها نبوءة واضحة وصريحة عن غلبة الروم. كانت سلطنة الروم والفرس قائمتين بجانبي جزيرة العرب، وكان ملك طهران آنذاك هو خسرو، وملك الروم كان هرقل. وكانت سلسلة المشاحنات بين كلتا السلطنتين جارية منذ مدة. وفي العام 5 من البعثة النبوية، أي في عام 614 ميلادي، نشبت حربا دامية بين هاتين الجارتين، مع أن أي من هذين القومين لم يقبلوا الإسلام، فكان الروم أتباع عيسى عليه السلام، وكانوا
أهل الكتاب. أما الفرس فكانت معتقداتهم تطابق معتقدات مشركي مكة، لذا كان المسلمين ينحازون بطبيعة الحال إلى المسيحيين الروم، وكان مشركو مكة مواسين للفرس، فكان المسلمون وقريش مكة ينتظرون نتيجة المعركة بشدة. وكانت خطوط السلطنتين تصل إلى شواطئ نهري دجلة والفرات. كانت حدود السلطنة الرومية ممتدة في الشرق إلى آسيا الصغرى وإلى العراق والشام وفلسطين ومصر. قام الفرس بالهجوم من جانبين، فتقدموا من جانب إلى الشام مع شواطئ دجلة والفرات، ومن ناحية ثانية تقدموا إلى آسيا الصغرى إلى أن دخلوا الأناضول الحالية مرورا بأذربيجان وأرمينيا الحالية، وظلوا يطاردون الروم من كلا الجانبين حتى دفعوهم إلى البحر. وفي جانب الشام واصلوا الهجمات حتى نزعوا من الروم كل مدينة من مدن الأرض المقدسة. وفي عام 416 ميلادي سقطت فلسطين ومدينتها المقدسة أورشليم في قبضة الفرس. هدمت الكنائس وهتكت الشعائر الدينية، وزين قصر ملك إيران برؤوس 3000 من المقتولين، أي وضعت رؤوس هؤلاء المقتولين في القصر. تعدى سيل فتوحات الفرس أكثر من ذلك حتى أحاط في عام 616 وادي النيل كله، أي أحاط بدولة مصر، وتوقف في نهاية المطاف عند ساحل الإسكندرية. ومن ناحية ثانية قلب آسيا الصغرى كلها رأسا على عقب، وتوقف عند ساحل البوسفور واصطدم في جدران القسطنطينية. وإن جيش الفرس المنتصر خيم أمام عاصمة ملك الروم. فقامت الآن حكومة إيران بدلا من الروم في العراق والشام وفلسطين ومصر ومناطق واسعة في آسيا الصغرى. بنيت معابد المجوس في كل مكان، وروجت عبادة النار والشمس قهرا بدلا من عبادة المسيح. وبالنظر إلى هذا الدمار الشامل لسلطنة الروم اندلعت أنواع التمرد في إمبراطورية الروم الواسعة، فقد اندلع الفساد في أفريقيا أيضا، وفي مناطق أوروبية قرب القسطنطينية أيضا عكفت الأقوام المختلفة على القتل وسفك الدماء. باختصار، تمزقت السلطنة الرومية حين ذاك إربا. وعندما ظهرت نتيجة الحرب على هذا النحو غير المتوقع، أصيب المسلمون بحزن بطبيعة الحال، وفرح الكفار وقدحوا في المسلمين وقالوا: كما غلب إخوتنا كذلك لو حاربتمونا لغلبناكم. أي قال الكفار: يتبين من هذا أننا سنغلب المسلمين. وكان وضع الروم كما رأينا بائسا جدا، حيث كانوا قد فقدوا كل شبر من أراضيهم الشرقية، وكانت الخزينة خالية، وكان الجيش مشتتا، وتظهر حركات التمرد في البلد. وكان إمبراطور الروم هرقل مترفا وغير مبال وكسولا ومصابا بالأوهام، ولم يكن يصلح لشيء. وكان رئيس الجيش الإيراني الفاتح قد عرض عليهم الشروط التالية بعد الوصول إلى باب القسطنطينية، حيث قال: يجب أن يدفع الروم ضريبة، أي أن عليهم أن يقدموا للفرس 1000 تالنت، وهو مقياس يوناني قديم ويساوي 23 كيلوغرام تقريبا من الذهب، و1000 تالنت من الفضة، و1000 قطعة من الحرير، و1000 حصان، و1000 فتاة عذراء. وكان ضعف الروم قد بلغ بحيث قبلوا هذه الشروط المخجلة. ولما وصل رسول الروم إلى بلاط إمبراطور إيران برسالة الصلح، قال له كسرى المتكبر: صحيح أنكم استسلمتم، لكنني لا أريد هذه الأشياء التي جئت بها، بل أريد أن يحضر هرقل مكبلا بالسلاسل إلى تحت عرشي، ولن أصالح ما لم يسجد إمبراطور الروم لإله الشمس تاركا إلهه المصلوب.
أي ما لم يتب عن المسيحية. وكتب الكاتب أن هذا ما كان يجري في العالم، وحينها ظهر أمير السلام من بطحاء أرض قاحلة بعيدة جدا عن هذه المعركة، وأعلن ضد ما كان يجري في العالم تماما. نبوءة ذكرت في الآيات من القرآن الكريم، فسوف أقرأ هذه الآيات، وقد تناولت هذا التفصيل لتتبين عظمة النبوءة. وأقرأ عليكم نص النبوءة مرة أخرى: ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم، وعد الله لا يخلف الله وعده. لقد كتب الكاتب أن هذه النبوءة كانت بعيدة المنال جدا وغير قابلة لليقين. حتى راهن الكفار أنها إذا تحققت فسوف يقدمون للمسلمين عدة من الإبل، وبدأ المسلمون والكفار ينتظرون بشدة مآل الوقائع. وأخيرا بعد بضعة أعوام انقلب وضع العالم على عكس المتوقع. لقد كتب المؤلف المشهور لتاريخ زوال الروم المؤرخ إدوارد غبون عن أحوال هرقل الإمبراطور الذي كان في أوائل حياته وأواخرها يعيش حياة الترف واللامبالاة، وكان عبدا للأوهام ومتفرجا جبانا على مصائب شعبه. فكما ينقشع ضباب الصباح والمساء بطلوع الشمس، قد صار فجأة في عام 621 ميلادي أركاديوس القصور وقيصر المعركة، وأنقذ عزة الروم وهرقل بأسلوب عظيم جدا بواسطة 6 معارك. ومثال أركاديوس الذي ذكره هذا المؤرخ كان ملكا للروم، وكان عهده من 378 إلى 408 قبل الميلاد، وكان قويا جدا. وكذلك كان قيصر قائدا عسكريا قديما. باختصار، حين انطلق هرقل من القسطنطينية بما تبقى من جيشه، كان يبدو للعالم أن مشهد الجيش الأخير لروما العظمى أمامه، لكن نبوءة النبي الأمي العربي تحققت حرفيا. وفي الوقت الذي هزم فيه المسلمون قريشا في ميدان بدر، غلب الروم الفرس واستعادوا السيطرة على كل مدينة من المنطقة الشرقية المحتلة، وأزاحوا الفرس من سواحل البوسفور والنيل ودفعوهم إلى سواحل دجلة والفرات. إن تأثير صدق هذه النبوءة العظيمة ألقى العالم في حيرة، فأسلم كثير من قريش إثر مشاهدة هذا الصدق. وبعده ب1250 سنة يقول إدوارد غبون مستغربا من صدق هذه النبوءة، والملاحظ أن غير المسلمين يصدقون هذه النبوءة، فقد قال: كان محمد يدرس متمعنا بفرحة جهود متزايدة لكل واحدة من الإمبراطوريتين العظيمتين في الشرق للقضاء على أخرى كل يوم. وفي الوقت الذي كان الفرس يحرزون فتوحا متتالية، تجرأ فيه بالضبط على التنبؤ بأن علم الفتح والانتصار سيكون بأيدي الروم خلال بضع سنين. فحين صدرت هذه النبوءة لم يكن تحقق أي نبوءة بعيدا عن القياس أكثر منها، إذ لم يكن لأحد أن يوقن بها، لأن حكم هرقل ل12 عاما كان قد أعلن أن شمل الإمبراطورية الرومية سيتشتت قريبا
لكن هذا الانقلاب المفاجئ في طبع هرقل وهذا التغير المدهش في الأحداث قد كتب مؤلفو تاريخ الروم أمورا غريبة في بيان تفاصيل أسبابه. ويقول غبون: لكن ما أدراهم أن يد نبي كانت ممتدة لنصرة الروم بعيدا عن هذه المعركة الدامية، وهي التي كانت أكبر سبب روحاني لهذا التغير والانقلاب. وكتب غبون مقتبسا شخصيا من مستدرك وجامع الترمذي أنه حين بدأت المعركة بين الروم والفرس كان المشركون يؤيدون الفرس لأنهم أيضا كانوا وثنيين، بينما المسلمون كانوا يؤيدون الروم لكونهم أهل الكتاب. وكان الفرس في ذلك الوقت يحرزون انتصارات على الروم، فنزلت النبوءة في سورة الروم فنشرها أبو بكر صارخا في المشركين كلهم، فطلبوا منه تعيين مدة، فراهن أبو بكر أن ذلك سيحدث في 5 سنوات. فلما علم بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن كلمة بضعة تطلق على 3 إلى 9، لذا يجب تحديد الموعد ما هو أقل من 10. فبحسب هذا الشرح تحققت النبوءة في السنة 9 بمناسبة معركة بدر وغلب الروم. بعض الشباب والمراهقين يسألون في الرسائل، وقد استلمت بعض الرسائل في الأسبوع الماضي أيضا: كيف نعرف أن الإسلام دين صادق وأن النبي صلى الله عليه وسلم وحده نبي صادق وليس الآخرون؟ فقد بدأت الأجواء هنا تؤثر فيهم، حيث بدأوا يشكون في صدق الإسلام، ويجب أن يوقنوا بالتاريخ وبهذا الذي قاله غير المسلمين، كما يجب أن يقرأوا نبوءات القرآن الكريم عن هذا العصر. فعلى الوالدين أن يقرأوا القرآن الكريم شخصيا ويطلعوا أولادهم أيضا على هذه النبوءات، كيف أنها تشكل دليلا على صدق الإسلام. فهناك آلاف الأدلة لصدق الإسلام، وثمة حاجة ليزيد الوالدان والشباب أيضا علمهم. فطرح السؤال لا يكفي إذا خطر ببالهم أي سؤال، فعليهم أن يسعوا لكسب العلم بأنفسهم، كما يجب على المنظمات الفرعية في الجماعة أن تزودهم بالعلم. فقد طرح علي هذا السؤال عدة مرات. على كل حال هذا التوضيح كان ضروريا، لذا قد ذكرته هنا. والآن أعود إلى لب الموضوع. فكانت معركة بدر في السنة الأولى بعد الهجرة أو السنة 14 بعد البعثة، وقبلها ب9 سنوات كانت السنة 5 للبعثة، وبناء على ذلك يتعين عصر صدور النبوءة السنة 5 للبعثة، وعصر تحققها السنة 1 بعد الهجرة أو السنة 14 بعد البعثة. وذكر البعض زمن تحقق هذه النبوءة هو عام صلح الحديبية، أي سنة 6 للهجرة، وهذا ليس صحيحا. لعل الناس انخدعوا بما ورد في صحيح البخاري وغيره أنه لما وصل سفير النبي صلى الله عليه وسلم حاملا الدعوة لقبول الإسلام إلى القيصر، وجد أنه سافر إلى الشام للشكر على انتصاره. فلما كان سفير النبي صلى الله عليه وسلم قد سافر في أيام صلح حديبية، لذا جعل بعض الناس يظنون أن انتصار الروم أيضا تم في تلك الأيام نفسها، ولكنه خطأ. والبين أنه ليس تاريخ انتصاره بل هو تاريخ الاحتفال بانتصاره. وكان قيصر قد جاء إلى الشام من أجل الاحتفال بانتصاره. على أي حال يثبت من التاريخ أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث في 609 الميلادي، وبدأت مشاحنات بين الروم والفرس في عام 610 الميلادي، وتم الإعلان عن بدء الحرب بينهم في عام 613 ميلادي. ثم عاد الروم شن هجماتهم في عام 622 ميلادي، وبدأوا يحرزون النجاح من عام 623 ميلادي إلى أن اكتمل انتصارهم في عام 625 ميلادي. ويظهر من هذا الترتيب ميزة النبوءة أن المدة من بدء الهزيمة إلى بداية الانتصار هي 9 سنوات، والمدة من نهاية الهزيمة إلى بداية الانتصار هي الأخرى 9 سنين. بعد هذا الانتصار تحول هرقل إلى ملك كسول
يعيش في البذخ والترف كما كان سابقا. يبدو وكأن يد قدرة الله تعالى قد أوقدت ذكاءه وأيقظت قلبه وبثت النشاط في يده وساعده لبضع سنين من أجل تحقيق هذه النبوءة، ثم بعد تحقق النبوءة تركته كما كان سابقا ينام على فراش الترف والكسل والإهمال. كل هذا قد كتبه العلامة شبل النعماني في تاريخه. أما الاختلاف في التاريخ بخصوص انتصار الروم فقد حله ميرزا بشير أحمد، وقال بأنه قد ورد في بعض الروايات أن انتصار الروم قد حصل أيام صلح الحديبية، ولكنهما روايتان متعارضتان، لأن زمن انتصار الروم ممتد من غزوة بدر إلى أيام صلح الحديبية. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يزال في مكة حين انتشر خبر انتصار الفرس على الرومان في الحرب، وقد تسبب هذا في ابتهاج عظيم بين أهل مكة، لأنهم كانوا مشركين والفرس أيضا كانوا مشركين مثلهم. وقد اعتبر أهل مكة انتصار الفرس فألا حسنا يدل على انتصارهم في نهاية الأمر على محمد. ولكن الله تعالى أخبر محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائلا: ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، أي أن الرومان قد لاقوا الهزيمة في الشام، ولكن لا تعتبروا هزيمتهم هذه قطيعة، لأن الرومان بعد هزيمتهم خلال 9 سنوات سوف يغلبون. حين تم إعلان هذه النبوءة بين أهل مكة ضحكوا وسخروا من المسلمين، وراح البعض منهم يراهنون أبا بكر على إعطائهم له 100 جمل إن استعاد الرومان القوة والتقدم بعد هذه الهزيمة النكراء، وإن لم يتحقق هذا فسيعطينا أبو بكر 100 جمل. وكان تحقق هذه النبوءة في الظاهر بعيد المنال، لأنه بعد الهزيمة في الشام تبعتها هزائم أخرى لجيش الرومان، مما دفع جيش الفرس المنتصر القوات الرومانية إلى الخلف حتى وصلوا إلى سواحل بحر مرمرة، وانعزلت القسطنطينية عن أراضيها الشرقية، وتقلصت الإمبراطورية الرومانية العظيمة لتصبح في حجم بلد صغير، غير أنه كان من المحتم أن تحقق كلمة الله وقد تحققت. ففي هذه الحالة من اليأس خرج ملك الروم من القسطنطينية مع جيوشه ونزل على سواحل آسيوية، وخاض مع الفرس في معركة حاسمة. ورغم أن الرومان كانوا أقل عددا وأقل عدة من الفرس، فقد حققوا نصرا حاسما على الفرس وفق نبوءة القرآن الكريم، واضطر جيش الفرس للهروب لدرجة لم تستقر أقدامهم قبل حدود بلاد فارس. وكانت النتيجة أن أعاد الرومان استيلاءهم على الأراضي المغتصبة في آسيا وأفريقيا. يقول المسيح الموعود عليه السلام: تعرفون جيدا أنه حين شارط أبو بكر الصديق رضي الله عنه أبا جهل وجعل مدار الشرط نبوءة القرآن الكريم ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، وجعل مدة تحققها 3 أعوام، فغير النبي صلى الله عليه وسلم بفراسته في الشرط بعد الشيء فورا نظرا إلى طبيعة النبوءة، وقال لأبي بكر إن عبارة بضع سنين مجملة وتطلق في معظم الأحيان على مدة تمتد إلى 9 سنين. يقول المسيح الموعود عليه السلام: الفرس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كانوا مشركين، أما قيصر الروم الذي كان نصرانيا فكان موحدا في الحقيقة، وهذا من أحد أسباب ميول المسلمين إليهم. وما كان يعتقد بالمسيح ابنا لله. عندما ذكر أمامه ما جاء في القرآن الكريم عن المسيح عليه السلام قال: إن مرتبة المسيح ليست أعلى عندي قيد شعرة مما ورد في القرآن الكريم، والشهادة على ذلك موجودة في صحيح البخاري أيضا، إذ جاء فيه ما معناه: أشهد أنه للكلام نفسه الذي في التوراة، ودرجته ليست أعلى من كونه نبيا. عندها نزلت الآية ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
أي أن الروم مغلوبة الآن ولكنها ستغلب في مدة وجيزة إلى 9 سنين. يقول النصارى خبثا منهم بأن النبي صلى الله عليه وسلم قدر كلتا القوتين ثم أدلى بهذه النبوءة بفراسته. نقول إذن كان المسيح أيضا يقدر حالة المرضى، وكان يشفي من أمراضهم من كانوا على وشك الشفاء أصلا، وبذلك سوف تنفلت المعجزات كلها من أيديهم. يومئذ يفرح المؤمنون، في ذلك اليوم سينال المسلمون فرحتين، إحداهما الانتصار في معركة بدر، والثانية تحقق النبوءة عن انتصار الروم. فإذا كان اعتراضهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد لاحظ بوادر الحرب بين الفرس والرومان فأدلى بهذه النبوءة، فليعلموا أن الظروف الظاهرة لم تكن مؤاتية لانتصار المسلمين في معركة بدر، فكيف جاءت بشارة الفتح فيها في النبوءة نفسها؟ لقد تلقى المسلمون هاتين البشارتين معا. يقول المسيح الموعود عليه السلام مزيدا: كذلك نجد القرآن الكريم مليئا بأنباء عظيمة كثيرة مثل نبوءة عظيمة عن سلطنة الروم والفرس. ويعود تاريخ هذا النبأ إلى زمن غلبت فيه سلطنة المجوس في حرب سلطنة الروم، وسيطرت على بعض البقاع من أراضيها، فتفاءل مشركو مكة بغلبة الفرس لما فيه مصالحهم، وفهموا أنه ما دامت سلطنة الفرس تشاركنا في عبادة المخلوق، لذا سنتمكن نحن أيضا من استئصال هذا النبي الذي شريعته تشبه شريعة أهل الكتاب. فأنزل الله تعالى في القرآن الكريم نبوءة أن سلطنة الروم ستغلب في نهاية المطاف. ولما كانت هذه نبوءة تتعلق بغلبة سلطنة الروم، لذلك سميت سورة الروم. وبما أن مشركي العرب ظنوا أن غلبة دولة المجوس علامة على غلبتهم، فأخبر الله تعالى في هذه النبوءة بأن اليوم الذي يغلب فيه الروم على الفرس ثانية سيغلب المسلمون أيضا على المشركين في اليوم نفسه. وهذا ما حدث فعلا، فقد ورد بهذا الشأن قول الله تعالى في القرآن الكريم: ألف لام ميم، غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون. ألف لام ميم أي أنا الله أعلم قد صارت سلطنة الروم مغلوبة في أدنى الأرض، ولكنها ستغلب على المجوس مرة أخرى ما بين 3 سنين إلى 9 سنين، ويكون ذلك اليوم يوم فرحة للمؤمنين أيضا. فحدث تماما كما ورد في الآية: وغلبت سلطنة الروم سلطنة الفرس بعد مدة هي ما بين 3 إلى 9 سنين. وفي اليوم نفسه غلب المسلمون المشركين، إذ كان ذلك اليوم يوم غزوة بدر الذي انتصر فيه المسلمون. انظروا كم هي محيرة للعقول وجليلة الشأن هذه النبوءة، فقد أدلي بها حين كان المسلمين في ضعف وخطر شديدين، ولم يملكوا عدة ولا عتادا، وكان الأعداء يقولون إن هذه الشرذمة ستدمر وتباد سريعا، بل حددوا موعدا لذلك أيضا من عند أنفسهم. ثم إن قول الله تعالى يومئذ يفرح المؤمنون قد جعلها نبوءة مزدوجة، حيث أخبر الله تعالى أنه عندما يغلب الروم الفرس سيسعد المسلمون أيضا بنيل مرامهم. فتحققت هذه النبوءة برمتها يوم بدر، إذ غلب الروم من ناحية كما انتصر المسلمون من ناحية أخرى. هذا الذكر سوف يستمر فيما بعد أيضا، إذ لا تزال هناك بعض من وقائع بدر التي لها صلة بالنبي صلى الله عليه وسلم، وسوف أذكرها فيما بعد إن شاء الله تعالى. بعد صلاة الجمعة سوف أصلي صلاة جنازة الغائب، وهي للمرحوم فراس عبد الواحد من المملكة المتحدة الذي قضى نحبه قبل أيام عن عمر يناهز 47. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان من العراق أصلا، وبايع وانضم إلى الجماعة الأحمدية عام 2012. ترك وراءه أرملته وبنتا. لقد حفظ المرحوم القرآن الكريم في صغره، وعندما ترعرع مال إلى التطرف في الدين، وصار مسلما متطرفا جدا، حتى إنه باع جهاز التلفاز الذي في البيت، إذ كان يرى أن مشاهدته حرام.
كما مزق ما وصلت إليه يده من صور فوتوغرافية لأنها حرام أيضا، وأقلع عن هواية الرسم من أي نوع. لقد ساورت قلبه شكوك وشبهات حول الإسلام، فكان لا يدري أهو على الصواب وما إذا كان الإسلام هو الدين الحق. ثم تأثر من زميل مسيحي في الدراسة حتى تنصر حين لم يجد الجواب على الاعتراضات والشبهات التي كانت تساوره عن الإسلام، لكن بعد فترة سار في قلبه حب النبي صلى الله عليه وسلم ثانية وعاد إلى الإسلام مرة أخرى. كان طالبا مجتهدا ومولعا بالقراءة، فنال الشهادة من كلية إدارة الأعمال والاقتصاد بجامعة البصرة. كان يحب تعلم اللغات، فتعلم الإنجليزية والفرنسية والأسبانية والألمانية وقليلا من الروسية. في عام 2009 انتقل المرحوم فراس مع زوجته إلى المملكة المتحدة، فرزقه الله تعالى ببنت. وبعد الانتقال إلى بريطانيا تعرف المرحوم على ال MTA العربية صدفة، فبدأ يجد في برامجها الأجوبة على الأسئلة التي كانت تخالجه، وشغفه حب المسيح الموعود عليه السلام، بحيث كان يترنم بقصائده في حب النبي صلى الله عليه وسلم. وفي هذه الفترة رأى في الرؤيا الخليفة الرابع رحمه الله تعالى وهو يلقي محاضرة في مسجد عظيم البناء أبيض اللون، وكان وجهه يشع نورا. ثم بعد فترة رأى رؤيا أخرى بأن شابا جميلا وهو يبدو مراسلا أخباريا ويحمل ميكروفونا يذكر المسيح الموعود عليه السلام بأحسن الأسماء وينصح الناس بالاقتداء به. وبناء على ذلك بايع المرحوم في عام 2012، واتصل بالدكتور بلال طاهر في شفيلد وأرسل بيعته بواسطته. ثم إنه قرأ معه كتب الجماعة واطلع على الأسئلة والأجوبة حول الجماعة، وبعد فترة قصيرة شرع في نشر أفكار الجماعة وعقائدها، ويقوم بالدفاع المجيد عنها بالرد على المطاعن المثارة ضدها. وكتب السيد يزن الربابعة من الأردن إن الأخ فراس عبد الواحد كان نعم الأحمدي، كان يقوم بقراءة كتب الجماعة ويرد على خصوم الأحمدية والمرتدين، كان حقا مدافعا عن الإسلام الأحمدية. وكان الإخوة الأحمديون على الفيسبوك يلقبونه بفارس الأحمدية، غفر الله له. وكتب السيد تميم أبو دقة كان المرحوم فراس باحثا فذا ومترجما متقنا يتقن كلا اللغتين العربية والإنجليزية ويحسن الإنشاء في كلتيهما. كان عضوا نشيطا في الفريق الذي كان يرد على الأسئلة والأجوبة في الموقع العربي للجماعة، وكانت إجاباته دائما متكاملة مزودة بالأدلة والمصادر المتنوعة العربية منها أو من الإنجليزية، سواء كانت مصادر الجماعة أو المصادر الخارجية. وعندما قامت الفتنة من قبل بعض المرتدين عن الجماعة والمنافقين من العرب، كان من المتصدين الذين تصدوا لهذه الفتنة بالرد على الشبهات التي كانوا يثيرونها، وكان يقوم بذلك بحماس شديد دفاعا عن الجماعة وعن الخلافة، ناجما عن حبه العظيم وإيمانه الراسخ. وكتب الدكتور أيمن عودي: عرفنا الأخ المرحوم فراس عبد الواحد بعلمه الغزير وثقافته الواسعة وذكائه المتوقد، وقد عرفناه بالذات من خلال مقالاته وكتاباته. ورغم حداثة عهده بالجماعة إلا أنه حصل العلم العميق عن فكر الجماعة وعقائدها في فترة قصيرة جدا، وقام وسكت وبكت المعارضين بردوده المفحمة. وقد كلف الفقيد منذ بضعة سنوات بمسؤولية زاوية الأسئلة والأجوبة في الموقع العربي الرسمي للجماعة، فقام بعمله حتى آخر لحظاته بكل اجتهاد وتفان وإخلاص، ورد على الأسئلة الواردة إلى الموقع إلى ما يقارب 800 مقالا، بالإضافة إلى ردوده الكثيرة المنشورة في موقعنا بساط أحمدي.
لخير دليل على مدى سعة عمله وثقافته وعظيم حبه لنشر أفكار الجماعة وعقائدها والرد على اعتراضات المعارضين. أدعو الله تعالى أن يتغمد المرحوم بمغفرته ورحمته ورفع درجاته وتكفل أرملته وبنته وألهمهما الصبر والسلوان وحقق رغباته الطيبة في أهله وعياله واستجاب لأدعيته ووهب الجماعة الكثير من أمثاله الذين يكونون نعم البدل منه. وكما قلت سوف أصلي جنازته بعد صلاة الجمعة إن شاء الله تعالى. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.